هي بتمطر ولا ايه؟ ابدا يا ريت بتمطر يا اخويا يا ريت. طبقة الاوزون اتفزجت. انت بتبص لي. طبقة الاوزون اتفزجت. وانا مال امي؟ يا ساتر يا رب. يعني انت ما فيش منك انا منفعه؟ مال ام العالم كله مش عارف يسدها، انا اللي هسدها. مش انت واحد من البشريه؟ العلماء دول اقل منك في ايه؟ طبقة الاوزون اتفزجت. انا فكرت حد مات. أيوة. اوعي. ما حدش مات يا اخويا، بس لازم تمشي اعمل كده عشان الاشعه فوق المغناطيسيه ما تنزلش عليه. الاشعه فوق المغناطيسيه. يا نهار اسود. لا والله ما اتهبلت. شويه كده.